اهلا يا عمي، تفضل عود عود. هو شو عم تشتغل هالايام؟ بالبيت. بالبيت؟ طلع على الخلفة بالبيت. انا لما كنت بعمرها كنت اطلع على جبال بروح انجرة، لما كنت اروح على المدرسة كنت روح كنت عم تجحشني. عمو شو عم تشتغل هالايام؟ ال social media عمو، ال social media، قلت لها ال social media 200 مرة. طيب اترك لي ايدي. اترك. شايف؟ شو هالترباية عم يسبسب عم بيقول social media. عمو social media، social media، social media. وبيرجع بعيدها، بيعرف انه عمو انت ما بتحترم حالك؟ عمو يعني موبايل، موبايل بالانجليزي يعني social media، خلص هيك. المهم انا لما كنت اروح على المدرسة كنت اروح سباحة تحت المي. يا عجي اذا انت كنت تطلع بالحنجرة، انا كنت شاي عامل عملية نواميات ولوز. اسمع قل له، قل له ابو فراس، قل له طيب انت سمعان حرب التتر شي؟ جحش جحش، شو هالتخلفة؟ انت بحرب التتر بتعرف انا الوحيد القائد كان معهم كلهم مسلحين، انا بتعرف كيف رحت؟ كيف؟ ولا شيء، ما اخذ شيء، مع هيك رحت كنت قاتل العالم كلهم هيك بايدي، وكنت صايم، كنت صايم انا على 3 ايام، انا بصوم 3 ايام ورا بعضهم متتالية. اي. ما خلصت الحرب عملت قيام ليل 24 ساعة للصبح، ضل معي قيام الليل. اي. أذن الظهر وانا لسه عم بيعمل قيام ليل. اي. اللي تي هي اقسم بالله يا حجي تجي البسكوتة. اي. والله العظيم. ايه والله يا حجي معك حق، ايامنا نحن كنا نشتري الكيلو الموز بليرتين، هلا بالمليون شو بعرفني. ايه بعدين انت شو قلت لي شو اسمها؟ فراس. فراس. طيب وبكره شو؟ فراس عمو فراس. يعني انت واحد، يعني انت فيك راس ونحن ما فينا راس. عمو اقسم بالله اسال الشباب، نحن اللي كنا نقعد فيه انا الوحيد كنت بيناتهم مهضوم. بس يا عمو، بس يا كوميدي، والله العظيم فهمت انت، والله العظيم انت مهضوم. شو عملت لك؟ اذا بكون معك مرض. تعال تعال خلص خلص عمو خلص، نحن عم نحب نمزح لاني عم حاول موني عليك. تعال رجع خلص رجع هون اقعد اقعد هون. بس واحد يعني والله العظيم يعني اقعد اقعد. تشرب قهوة؟ عملوا له قهوة بس بلا بن. فراس الجحش شو اسمه؟ ما بفهم ولا شيء. طيب فراس القديش شو اسمه؟ طيب عمو بدي اسألك سؤال. تفضل عمو. هذا بديك يا ريت عمو يا بوي. جحش. طيب عمو هذه بالجبر ولا بالهندسة؟ شو؟ هلا جاوبني على سؤالي هلا اهم شيء. انت جاوبني على سؤالي. جبر جبر هذا جبر جبر هدول. لا لا هذا ما جبر، هذا هندسة. المهم فكفي لك القصة، قسما بالله يوم اللي حطيته ضربته بوك. ايوه بس يا عمو، بس يا حبيبي اذا بتريد لو سمحت والله العظيم تعبت. بس يا عمو نكتة كثير حلوة، خلص ما بقى انا عم بقدر اتحمل النكت، خلص والله العظيم حاول. خلص خلص رح نتصافى بقى، خلص سلم على عمك رح نتصافى. قص قص مثل العالم مثل الرجال، سلم مثل الزلومية. قص لك قص شو قص. فيك شي، فيك شي يا عمي؟ عمي فيك شي عمي، فيك شي؟ يا ايدك ايدك. لا لا تمام زك شو ما في شيء. اهلين بفراس والله زارتنا البركة. يعني انا ما قلت لي انت اليوم لهلا لهلا لسه ما تغير اسمه؟ ضل اسم فراس؟ نعم. طيب بكره؟ طيب هاد شو بكلك؟ ابوه. طيب وانت شو بكله؟ ابني بس بعد اذنك جيب لي اياها. شفت شفت اخ يا فراس اخ. الله وكيلك يا جيل بسكوتي، شو هالشباب، شو هدول الشباب صحيح؟ احنا جيل بسكوتي. ابو فراس. احنا جايين. طيب اطلع برا. احنا جايين. دول برا. والله فيش هلا ما في نبي. والله بتسلي اكثر من نص كيلو. لاي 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 لا لا لاي. خلاص يلا يلا عمي يلا يلا. والله مستر بين، مستر بين.